هل صحيت يوم من الأيام في نص الليل وكنت حاسس إنك صحي بس مش قادر تتحرك؟ بتحاول تصرخ بس صوتك مش طالع؟ بتحس بحاجة تقيلة على صدرك وكأن في شيء قاعد فوقك؟ اللحظة دي اسمها عند ناس كتير الجاثوم، أو زي ما بيقولوا الجن اللي بيجلس على صدرك وانت نايم. ناس كتير في الوطن العربي بيعتقدوا إن الجاثوم جن بيخنق الإنسان أثناء النوم. في ناس بتقول ده بيجي للي ما بيقرهوش قرآن قبل النوم، وناس تانية بتقول ده كائن شرير بيزورك لما تكون روحك ضعيفة. لكن هل ده حقيقي؟ الحقيقة إن العلم عنده تفسير مختلف تماماً. اللي بيحصل اسمه شلل النوم sleep paralysis، وهو حالة بيحصل فيها إن عقلك يصحى لكن جسمك لسه في وضع النوم. بمعنى تاني، أنت واعي بس جسمك لسه مش قادر يتحرك لأن عضلاتك لسه مقفولة طبيعياً من مرحلة النوم العميق. في مرحلة الأحلام جسمنا بيبقى شبه مشلول علشان ما نتحركش وإحنا بنحلم، لكن أوقات الوعي بيفوق قبل ما الجسم يفتح، فبتحس إنك محبوس ومش قادر تتحرك أو تتكلم. أحياناً المخ بيخلط بين الحلم والواقع، فبتبدأ تشوف أو تسمع أشياء مش حقيقية زي ظل أو صوت غريب، وده اللي بيخلي الناس تظن إن في جاثوم أو جن. لكن ما تقلقش، الجاثوم مش جن ولا كائن خارق، هو مجرد ظاهرة طبيعية بتحصل لأي حد، خصوصاً لو بتسهر كتير أو بتنام متوتر أو مرهق. علشان تتجنب الجاثوم، نام في مواعيد ثابتة، حاول تهدأ قبل النوم، قلل الكافيين في الليل، واقرأ آيات قصيرة لو بتحب تهدي نفسك روحانياً. في النهاية، الجاثوم مش مخلوق جاي يخوفك، لكنه رسالة من جسمك بتقولك أنا تعبان، ارتاح شوية. الخرافة بتخوفك، لكن العلم بيريحك. لو حصلت لك التجربة دي قبل كده، احكيها في التعليقات تحت وشوف كم واحد عاش نفس اللحظة.